السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل ما نبدأ كده نسمي بالله ونصلي على الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام. النهاردة إن شاء الله هنعمل معاكم فراخ وهنعمل معاكم سمان، مش سمان يعني سمانتين. طبعا انتوا عارفين الأسعار غالية جدا. طبعا احنا نقعنا الفراخ والسمانتين دول في شوية دقيق، طبعا دقيق وملح وليمون. غسلناها حلو جدا ونقعناهم بس كده شوية. هنعمل ايه؟ هنتبل الفراخ دي ببصلة. البصله اهي انا عاملاها اهي بس لسه ما سويتهاش. قبل ما انقع كمان المحلول الملح بتاع الفراخ، انا بغسلها كمان غسيل حلو جدا اهو. يعني بغسل الفراخ دي اكتر من مره. يعني شوف انا قطعتها وغسلتها وحطيتها في الطبق الفبر. برضك بدعك الجلد بتاعها ده كده كله بدعكه، ولو اي حاجه فيها كده بشيلها كده اهو. لو اي حاجه فيها كده بشيلها كده، الجلد كده لو في اي حاجه كده بشيله، وبدعك جامد الجلد بتاع الفرخه ذات نفسه اهو. وبنضفها كمان اهو من جوه زي الفل اهو. اي حاجه فيها دهون اهو بصوا. يعني انا غسلتها وطلعت منها الزيادات اللي انا وريتها لكم دي. بدعك برضك كويس جدا الفرخه بالمنظر ده جامد اهو، من تحت الجلد ومن كله اهو ما شاء الله. اي حاجه هنا فيها دم ولا اي حاجه هنا اهو برضك بدعكها وبغسلها كويس جدا بالمنظر ده كده اهو. ما بخليهاش فيها اي حاجه، عشان لما المحلول الملح اللي هو يتنقع فيه اللي هو الدقيق والليمون اشطفها شطفه واحده بس وتبقى. طبعا ما شاء الله بعد ما نضفنا الفراخ بالتنظيفه الجميله اللي احنا نضفناها وخلينا الفراخ ما شاء الله بتتكلم عن نفسها نضيفه زي الفل ازاي، ما شاء الله. من تحت ومن فوق ومن كل الجلد، ما كل حاجه نضيفه زي الفل ازاي. حتى الجلد ما شاء الله نضيف زي الفل ازاي كله ما شاء الله. ما شاء الله رجعت لكم تاني اهو بعد ما شاء الله كل حاجه في الكبه اتضربت وبقت ناعمه قوي بالمنظر ده. لازم تعمليها ناعمه جدا، يعني التتبيله ما شاء الله تبقى ناعمه خالص ازاي عشان تخش في تحت الجلد في الفراخ كلها تشرب منها. لازم تكون تتضرب جامد قوي كده وتبقى بالمنظر ده كده ناعم. بصراحه ريحتها في منتهى الجمال قوي. طبعا هنتبل بقى الفراخ كده كلها معاكم كده بالمنظر ده تحت الجلد ومن فوق الجلد وكله. الفراخ كمان اهي بصوا تحت الجلد، اشيل كده خالص واحط من تحت الجلد كده واقوم عامله كده. بصراحه بقى هتدوقوا بقى احلى تتبيله فراخ ما شاء الله في الصينيه. بصوا ما شاء الله جميله جدا. طبعا هيتبقى شويه تتبيله مش هنرميهم طبعا، اما احطهم بقى في الصينيه شويه التتبيله المتبقيين دول بقى واقوم مرصصه الفراخ من تحتيهم. تيجي ممكن بقى التتبيله دي لما تستوى تاكليها بقى وتبقى جميله قوي قوي اهو ما شاء الله. حتى الرقبه دي هعملها من هنا كده، العظم كده من هنا مش هخلي حته خالص مفيش فيها تتبيله. هتبقى بقى شويه تتبيله اهي زي ما قلت لكم. بعد ما تبلنا الفراخ التتبيله الحلوه الجميله اللي انا عملتها معاكم، مولع بقى على الفراخ اهي. ريحتها بقى جميله جدا، تتبيله حلوه قوي ما شاء الله. ما شاء الله. شوف صينيه البطاطس، انا كنت هعمل سبانخ هي ما ادوش سبانخ، عملت صينيه بطاطس ني في ني كده منظرها تحفه جميله جدا اهي. لسه ما نشفتش معانا، اما تنشف بقى وتخش الفرن بقى اوريها لكم ما شاء الله. اهي اللي ما ادوش ما شاء الله. ايه رايكم بقى في الفراخ الحلوه المتحمره دي في الفرن في منتهى الجمال؟ لسه كمان معاكم هجيب حته فحمه عشان تبقى ريحتها بقى زي الجاهزه بالظبط معموله على الفحم. بصراحه جميله جدا جدا ولا ريحتها تحفه ما شاء الله. هجيب بقى حته فحمه واوريها لكم. اما تستعمل بس الفحمه على النار، فحمه اهي تتعمل الفحمه بقى واوريها لكم واغرف معاكم بقى البطاطس والرز ما شاء الله. ما شاء الله صينيه البطاطس طالعه جميله في منتهى الجمال. انا عاملاها ني في ني، يعني مش ضربه طماطم في الخلاط. انا عامله البصل والطماطم ني في ني كده بتدي لها ريحه وطعم حلو جدا. واحط لها لما تغلي الطماطم احط حته تومه كده بدقها بفلفل وملح، بتبقى ريحتها حلوه قوي. صينيه البطاطس ما شاء الله بتفتح النفس بجد، جميله قوي كده ومتحمره وحلوه. يلا طبعا ده الكنب بتاعنا اهو. انا هوريكم الانتريه من بعيد اهو ان شاء الله اهو. الانتريه بتاعنا ده طبعا عايز يتلمع تلميع حلوه في رمله اهو. كل ده عايز يتنفض معانا ويتلمع اهو بالمنظر ده اهو. هيتلمع معانا الكنب كله من اوله لاخره كده، هيتغسل معانا غسيل حلو. جايبين ميه معاكم اهي. وده النوع ده حلو جدا لتنظيفات الكنب، وفي نفس الوقت بيدي ريحه حلوه بردك للكنب كمعطر كده جميل جدا بريحه الليمون اهو. منظف وملمع الخشب حلو جدا جدا. طبعا هنرش بقى معاكم الكنب ده كله اهو بالمنظر ده، وهندعكه بقى معاكم اهو معفر اهو. هننفضه بقى وهنلمعه بقى ونرجعه جديد زي الاول بالظبط اهو. ادي منظر الانتريه اهو من بعيد اهو.
هنعمل خطوه خطوه بقى في الانتريه بقى ونلمعه حته حته، وهنشيل السجاده ديت وهنلمع الارض والسيراميك وكله. دي حبيبه قلبي بقى اهي منيه حلوه. دي حبيبه قلبي بقى، دي قلي اللي انا كنت بقول لكم عليها. تعالي يا قلي اوريكي يا قلي، تعالي تعالي يا قلي، مالك قلي؟ قلي يا حلو، بصيلي بس، بصيلي قلي، قلي مالك يا حبيبتي، مالك؟ ده الحب الاول والاخير. دي قلي بقى حبيبه قلبي دي. انا هقعد بقى كده وهقول لكم قلي وجمال قلي وحلاوه قلي. قلي مالك؟ حلوه، حلوتي الاموره بتاعتنا، بنتي يا قلي. دي بقى الحب الاول والاخير. قلي دي حبيبه قلبي. شوفي ايديها معكوكه ايه قلي، شوفي قلي ايديها معكوكه ايه. بنتي كانت حاطه منوكير، المنوكير اتكب في الارض وقلي اجت تمشي فايديها اتعكت منوكير. انت عندك واوا يا قلي. قلي حبيبتي، حبيبتي رد عليا، رد عليا يا روح قلبي من جوه. انت الحب، انت الحب الاخير والاول. بصي لي بس يا قلي، مش وقت تنظيف يا قلي، بصي لي بس، شوفي الحلاوه والجمال، شوفي الحلاوه والجمال. منيه مالك يا منيه؟ منيه انت زعلانه ليه؟ قلي مالك يا قلي؟ بيت خدي، خدي يا قلي، خدي يا قلي، رد عليا يا قلي، رد عليا يا قلي. حلوه، حلوه قلي، قلي الحلاوه والجمال، قلي الحلاوه والجمال. مالك يا قلي مش بترد عليا ليه يا قلي؟ قلي ما تعيطيش يا روحي، اوعي تعيطي، وريني، امسحي دموعك، امسحي دموعك يا حبيبتي، ما تعيطيش خالص، اوعي تعيطي، اوعي تعيطي يا قلي. بصي لي بس عشان يشوفوا الحلاوه والجمال، يشوفوا الجمال والحلاوه. يا قلي، قلي، قلي مخصماني وعندها واوا في رجليها اهي ومش عايزه تكلمني وزعلانه مني خالص. قلي، قلي شوف مخصماني ازاي، مش عايزه ترد عليا. خلاص يا قلي انا هسيبك براحتك يا قلي، انا هنضف البيت وهسيبك براحتك يا قلي، وانا مخصماكي. مش فالحه بس كده، لما تلحسي بس في جسمك كده تنضفيه، ما انتيش فالحه الا في كده. ماشي يا قلي، هسيبك شويه كده انضف وبعدين ارجع لك تاني يا قلي. الكنب كده، هرش بقى الكنب كده والخشب كده اهو. هنلمع بقى، ريحته حلوه قوي قوي. انا طبعا ايه هرش كده شويه اهو على الكنب كله كده، وحته حته بقى هلمع على الكنب بقى، وهتشوفوا بقى الكنب راجع بقى ايه جديد بالظبط. بعد ما تروق اهو بقى جميل اهو. بصوا الكنب الخشب بقى زي الفل اهو، بيلمع جامد اهو. وشوف اللون الحمار، كان الاول فيه عفره كده من مطرح القطه، طبعا كل ده اتمسح اهو، بقى بيلمع خالص. القطيفه بتاعت الكنب بقت جميله نضيفه وزي الفل ازاي. بصوا اهوريكم برضك هنا كمان اهو، شوفوا من بعيد اللمعه حتى باين اهو. ان المزيل اللي هو بيشيل العفره والرمل جميل قوي من ماي واي، حلو جدا بريحه الليمون، حلو قوي اهو. شوفوا الخشب مفيش فيه عفره ولا حاجه، وبيلمع جميل خالص قوي اهو زي الفل ازاي. بصراحه تعبني قوي قوي في ان قعدت احك فيه وانضف فيه جامد قوي، على بال ما الوبره بتاعه الشعر القطه ده كان لازق فيها جامد. كل ما نجيب كنب كده قال كده مدوخانه مقطعاه ومخربشاه ومدوخني في الكنب جدا. ادي كنب اهو، البوتاجاز بتاعنا اهو متوسخ خالص اهو، مطرح طبعا الطبيخ وكده اهو. كل ده طبعا هيتلمع اهو. طبعا انا هعمل بايديا العامله دي، العامله دي كده هتيجي تبصوا تلاقي البوتاجاز زي الفل هو والمواعين. ادي المواعين اهي برضك، هعمل المواعين كده هتيجي تبصوا تلاقوا المواعين ايه. ادي المواعين اهي مطرح الغدا، هعمل كده هتيجي تبصوا تلاقوا المواعين زي الفل. غيرت الورقه الحراري دي، غيرتها. انا ما بستخدمش اصلا العين الكبيره دي اكتر الاوقات، فاهو ما شاء الله اهو. حتى الحته دي كانت جنب البوتاجاز برضك كلها دهون عملتها اهو. بمسح الارض بقى اهو، همسحها بتاعه المطبخ اهي. خلصنا البوتاجاز اهو، خليناه زي الفل اهو ما شاء الله. ده الحوض اهو بعد ما خلصنا المواعين اهو، اهو بالمنظر ده اهو.
برضه خليناها زي الفل اهو بالمنظر ده. انا مش عايزه اجيب البوتاجاز عشان المرايه. الله، ايه رايكم في الجمال والحلاوه دي؟ ايه رايكم في الفراخ الصينيه دي؟ بسم الله ما شاء الله، ريحتها جميله جدا بالفحم. ودي البطاطس اهي، حلوه قوي المنظر ده ما شاء الله، منظر جميل جدا، اكل يفتح النفس فعلا بجد ما شاء الله. ما تنسوش بقى، عايزين لايكات كتير، واللي ما اشتركش في القناه يشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بطاطس اهي، حلوه قوي المنظر ده ما شاء الله، منظر جميل جدا، اكل يفتح النفس فعلا بجد ما شاء الله. الله، ايه رايكم في الجمال والحلاوه دي؟ ايه رايكم في الفراخ الصينيه دي؟ بسم الله ما شاء الله، ريحتها جميله جدا بالفحم. ودي البطاطس اهي، حلوه قوي المنظر ده ما شاء الله، منظر جميل جدا، اكل يفتح النفس فعلا بجد ما شاء الله. ما تنسوش بقى.